الخير مصنوع بصانعه، فمتى صنعت الخير أعقبك، والشر مفعول بفاعله، فمتى فعلت الشر أعطبك. تالله ما ألهبت مصطليا إلا لنحسن فيك ألهبك، فاحرص على ألا تسيء عسى ألا يكون النحس كوكبك، واعلم بأن الله منتقم فاجعل تقاط الله مهربك. لا تحسب أن الله مضطرحا من بت تضحك منه حين بكى، فأنب إليه تصبك رحمته وارهب إذا ما الله أرهبك. ومتى أقالك فاخش سطوته فهو القدير إذا تطلبك، لا تطمعنك فيه رأفته إن المطامع تنصب الشركة.